شنو هو موضوع الزيارة؟ جيت مع ناس، عندي واحد الطلب بغيت نطلبك عليه. امن هو؟ تفضل خذ راحتك. الله يجازيكم بخير، بغيت شي تسبيق من عندكم. تسبيق؟ انت عاش شريت ما عندك شي حاجة وخصني نسبق لك؟ عندي شي بيعه وشريه، شي صفقة تجارية درناها انا وياك ولازم خصني ندفع. علاش دير التسبيق؟ لا حاشا نعماس، غير انا حاليا امر بضائقه ماليه وقلت ريتما تدخل الخلصة، بغيت تسبيق من عندكم. اي ولكن انا منين جاني؟ منين غادي نسبق لك اخويا؟ منين جاني؟ انا رانا ما بحاليش، انا رانا ما عنديش بحالي بحالكم. يا نعماس، الميزانية دخلات جات راه كاينه. هي الميزانية راه دخلات، ولكن راه دازت مباشرة للحساب البنكي، انا ما شفتهاش حتى بعويناتي. إيه، نعماس، باعتباركم المسؤول والامير بالصف عندكم الحق، عندكم الحق باش تصرفوا الوقت اللي بغيتو من الحساب. شنو دابا انت غتوريني خدمتي يا بومسكا؟ غتوريني خدمتي ولا تجمع لي قبك؟ الله يرضي على ولدي، نوض لك مشيت نكسني. راه دابا نموت لك هنايا ونغرقك في الحبس. يلا واش بغيتي تركبوا عليا السكر؟ بغيتي تركبوا عليا الكوريستانون؟ وتجمع لي قبك، التحق من مكان العمل نتاعك، مالك كتحنزب؟ يلا يلا. ايوا زوينة هادي.